السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتابع في سلسلة تدبير الأمراض العامة في عيادة الأسنان. نحكي إن شاء الله اليوم عن طائفة من المرضى مهم جدا التعرف عليهم، مهم جدا التعامل معهم بشكل صحيح، لأنه ممكن عدم التعامل بشكل صحيح يؤدي إلى اختلاطات جدية وخطيرة على حياة المريض. فمحاضرة اليوم راح نحكي إن شاء الله عن مرضى الأدرينال إنسفشنسي، نحكي بشكل عام عن مرضى قصور الكظر وأيضا فرط نشاط الكظر والاختلاطات اللي ممكن تحصل في العيادة مع هؤلاء المرضى، خصوصا لو لم يتم تزويدهم بجرعات إضافية من الكورتيزونات. نحكي أيضا عن تظاهرات فموية لهذه المرضى وتدبير النوبة الكظرية أو الأدرينال كرايسيس في العيادة السنية. خلونا نبدأ. في البداية أود الإشارة لوسائل التواصل الاجتماعي، بيسعدني دائما تلقي أي استفسار أو تعليقات أو اقتراحات من قبلكم. أيضا أتمنى أنه تدعمونا من خلال الاشتراك والمشاركة والتعليق ومشاركة المحاضرة مع الزملاء. أيضا بدي أشير لأنه معظم ما يأتي في هذه المحاضرة وأيضا معظم ما يتعلق في سلسلة تدبير الأمراض العامة في عيادة الأسنان هو الحقيقة أنا أستقي من كتابي تدبير الأمراض العامة في عيادة الأسنان. في البداية نحن خلينا نتعرف على الغدة الكظرية. هي عبارة عن غدة صغيرة تقع بشكل ثنائي الجانب على القطب العلوي لكل كلية، يكون وزنها تقريبا بحدود 8 جرامات. تتكون بشكل عام من قشرة، من محفظة خارجية ومن لب داخلي. لب الكظر يتبع للجهاز الودي السيمباثيك سيستم وبيفرز الكاتيكو لامينات وبشكل رئيسي الابنفرين أو الأدرينالين. أما قشر الكظر فبيفرز الهرمونات الاسترويدية القشرية اللي رح طبعا لها وظائف كثيرة، رح نحكي كمان مع تقدم المحاضرة. قشرة الكظر تشكل تقريبا 90% من الغدة، بتتألف من 3 مناطق. منطقة خارجية بتفرز الهرمون القشري المعدني الألدوسترون اللي بينظم التوازن الملحي المائي، يقوم بتنظيم مستويات الصوديوم والبوتاسيوم. المنطقة المتوسطة مجمعة بتفرز هرمون هام جدا، هرمون قشري سكري وليس معدني، هو الكورتيزول، وهو بيقوم بتنظيم السكريات، باستقلاب الدهون والبروتينات، وتثبيط الالتهابات، إرقاء النزوف والاستجابات الوعائية والجهود الحسية والفيزيائية، حفاظ على وظائف القلب والدم، والحقيقة كثير من الوظائف الأخرى الهامة. المنطقة الداخلية لها المحفظة اللي بتسمى الشبكية، هي بتفرز الأندروجينات وهي عبارة عن هرمونات جنسية وأشهرها الاستروجين. عملية ضبط الإفراز الألدوسترون بتتم عبر الجملة الرينين أنجيوتنسين. بشكل عام الأمراض اللي بتصيب الغدد الصم قد تسبب إما فرط في إفراز هذه الهرمونات أو نقص في إفرازها. بالنسبة للميديولا أو للب الكظر فمثل ما أنه هو بيفرز الكاتيكولامينات اللي أشهرها الأدرينالين والنور أدرينالين، وأيضا البيبتيدات مثل السوماستاتين والمادة بي. بالنسبة للكورتيزول، نحن فرط الإفراز الكورتيزول أو حتى القشرانيات المعدنية اللي هي الدسترول أو حتى الأندروجينات جميعها أو إحداها بينتج عن تغيرات فيزيولوجية مرضية هي ما تدعى بداء كوشنج. نقص وظيفة القشر الكظري، النقص الإفراز الأول بيسمى بأديسون، والثانوي هو ما يكون متسبب بمرض يؤدي إليه. بالنسبة للبرايمري أدرينال إنسفشنسي، ده أديسون بيصيب تقريبا 1 من كل 100,000 للأشخاص، هو أقل شيوعا من القصور الكظري الثانوي. تقريبا من كل 2000 مريض بيزوروا العيادة هناك حوالي 50 مريض ممكن يكون من مستخدم الكورتيزون أو عنده مشكلة على مستوى قشر الكظر. من أهم الأسباب اللي بتؤدي لداء أديسون أو القصر الأولي عندنا الأوتو إميون ديسيزز تقريبا ب 70% من الحالات. ممكن أيضا يكون في عندي مشاكل إلى علاقة بالإنتان، سواء السيل سواء الإيدز، الفيروس المضخم للخلايا، متلازمة وترهاوس فريدريكسن ممكن تكون هي بعض المتلازمات الغدية. أيضا ممكن تكون متوسطة ببعض الأدوية مثل تناول الكيتوكونازول، ممكن أيضا أمراض استقلابية مثل الداء النشواني، مثل العيوب الأنزيمية وغيرها من الأسباب. مثل ما شايفين الغدة النخامية متحكمة بشكل مباشر بالأدرينال جلاند، ففي حال أنه ارتفعت مستويات ال ACTH المفرز من الغدة النخامية هذا بيؤدي لتأذي على مستوى الأدرينال جلاند، فبيحصل في عندي انخفاض في كل الهرمونات المفرزة على مستوى قشر الكظر. من أهم العوامل الخطورة بالنسبة لهذا المرض مثل ما قلنا بعض الأمراض الأوتوإميون ديسيزز، ممكن الإناث يكونوا أكثر عرضة للإصابة، مرضى السل، وهذا الشيء حقيقة لازم يعطينا دائما خطورة حدوث هذه المشكلة عن مرضى السل في حال واجهناهم، وأيضا الاستخدام المديد للكورتيكوستيرويدات، وأيضا القصص العائلية لداء أديسون.
بالنسبة للقصور الثانوي وهو أكثر شيوعا، أهم أسبابه هو الأمراض على مستوى الغدة النخامية، أورام أو التهابات أو غيرها، وأيضا استخدام الكورتيكوستيرويدات لفترة طويلة، بعض الأورام النخاعية والمعالجات الشعاعية للأورام الغدية وغيرها. هون نحن بيكون في عندي دمج أو تأذي على مستوى الغدد النخامية، وبالتالي بينخفض إفراز ال ACTH، مما يؤدي إلى أنه تتأثر غدد الكظر وبيحصل تغير في إفرازات الكورتيزول وأيضا الألدوسترون تبعا للإصابة النخامية. بالنسبة للتشخيص سواء على المستوى السريري أو على المستوى بشكل عام، العوز ممكن يكون على مستوى القشريات السكرية أولا، وبعد هيك بيحصل العوز على مستوى الألدوسترون، لكن في النهاية يحدث عوز في كل الهرمونات الكظرية. بدنا ننتبه انه ادرينال كرايسيس بتحدث بشكل اكبر مع مرضى اديسون منه ما تحدث مع سيكندري انسفشنسي. وطبعا الادرينال كرايسيس هي حاله اسعافيه يجب تدبيرها بشكل صحيح، حنحكي عنها لاحقا. من الاشكال الاكثر شيوعا ايضا ممكن نشوفها هو فرط نشاط الكظر او ما يدعى بداء كوشنج، ونشوف من خلاله انه المريض بيعاني من زياده في الوزن، بيكون في عنده المون فيس او وجه القمر، بيصير الوجه دائري وأحمر، وأيضا بيعاني المريض من ارتفاع في ضغط الدم. طبعا المرض قد يتطور لاختلاطات أكثر خطورة، وقد يحدث تظاهرات مزمنة تكون طفيفة، مما يفسرها بعض الأطباء على أنها تعب أو اكتئاب، لكنها تخفي مشكلة مزمنة لدى أديسون. الأدرينال انسفشنسي لازم نشك بوجوده في حال دائما كان هناك نقص في الصوديوم على مستوى الدم. نعتمد نحن على المستوى المخبري على أنه نعمل اختبار التنبيه القصير للACTH، بيتم قياس نسبة الكورتيزول في الدم أو البول أو كلاهما، وبيتم حقن هرمون الACTH، ثم بيتم قياس الكورتيزول بعد 30 ل 60 دقيقة. رح نشوف بالحالات الطبيعية أنه بترتفع نسبة الهرمون في الدم والبول. في حال نحن تأكدنا أو الفحص أعطاني أنه هناك adrenal insufficiency، ممكن نحن نطلب هون فحص للبلازما ACTH ليفل. في حال أعطتني هاي ACTH وأعطتني لو كورتيزول، فنحن أمام حالة برايمري adrenal insufficiency. وفي حال كان عندي ال ACTH والكورتيزول لو، فبهيك حالة بيكون في عندي secondary أو tertiary. وبطبيعة الحال هون لابد من بعض التقييمات المخبرية الأكثر تحديدا. في حال وجود شك بالادرينال انسفشنسي بنعمل تحليل صباحي للكورتيزول، في حال كان منخفض فبنعمل اختبار التنبيه بالACTH القصير، في حال كان عالي فبنعتبر مثل ما قلنا انه هو نورمال. بشكل عام اذا بدنا نميز بين البرايمري والسكندري، بنشوف انه مع البرايمري بيكون في عندي هاي ACTH لانه كلاهما بيكون في عندي لو كورتيزول، بنشوف هاي بوتاسيوم ولو صوديوم مع البرايمري. مع السكندري بيكون كلاهما طبيعي. بنشوف انه لازم بالبرايمري انه يكون في تعويض للألدوستيرون والكورتيزول من خلال معالجة دوائية، اما مع السكندري فقط الكورتيزول يحتاج للتعويض. رح نشوف حالات الفرط التصبغ اللي رح نحكي عنها، وقد تكون تظاهرات فموية هي اول من يكتشفه طبيب الاسنان، حنحكي عنها لاحقا. بالنسبة للمعالجة طبعا الهدف هو المعالجة التعويضية بالهرمونات. نحن بنعوض الهرمونات القشرية السكرية، بنعوض الهرمونات القشرية المعدنية. بالنسبة للكورتيزول عادة نحن بينعطى المريض هيدروكورتيزون 15 ملغ صباحا و5 ملغ مساء. طبعا ممكن تختلف الجرعة، ممكن نعطي كورتيزون 30 ملغ، ممكن نحول البريدنيزون فنعطي 7.5 ملغ يوميا. بنفس الطريقة تكون الجرعة الصباحية ثلثي الجرعة المسائية. بالنسبة طبعا للهرمونات القشرية المعدنية، فنحن لصعوبة توفر الألدوسترون بيستخدم الفلوروكورتيزون تقريبا نص ل1 ملغ يوميا، ويشجع المريض على تناول الصوديوم بشكل أكبر. ونحاول نضبط المعالجة بقياس الضغط باستمرار، لأنه تناول الصوديوم ممكن يؤدي لحالات ارتفاع في ضغط الدم. بالنسبة لتناول الاسترويدات أو القشريات السكرية، فنحن ممكن ناخذ إما كورتيزون اللي هو قصير التأثير، أو بريدنيزون اللي هو متوسط التأثير، أو ممكن ناخذ معالجة بالكورتيزونات المديدة مثل الديكساميتازون والبيتاميتازون. طبعا تختلف طريقة التدبير أيضا بحسب كون الحالة adrenal crisis acute أو كرونيك أو secondary. هنحكي طبعا بالنسبة للادرينال كرايسيس لأنه حالة إسعافية بشكل مفصل لاحقا. بالنسبة للنوبة الكظرية أو الادرينال كرايسيس هي حالة إسعافية الحقيقة ممكن تحدث في العيادة السنية، تتطلب حقن فوري بالهيدروكورتيزون 100 ملغ وريديا مع سوائل وريدية، عادة بتكون ديكستروز 10% وسوائل ملحية، حتى نعمل انخفاض في الضغط وحتى نعوض عن نقص سكر الدم وانخفاض الضغط. ومنحاول نعيد الحقن كل 6 ساعات سواء بالطريق العضلي أو بالوريدي،
والطريق الأخير هو مفضل بسبب سرعة التأثير. بمجرد زوال الأعراض المعدية المعوية ممكن نحن نرجع المريض لأنه يتناول الكورتيزون عن طريق الفم والبحث عن سبب علاجه. هون ممكن نحن ينتهي دورنا ويحول الطبيب للطبيب المختص. طبعا الأدرينال كرايسيس ممكن تحدث لدى مريض نقص نشاط الكظر في العيادة لما بيكون في عندي قلق أو ستريس متزايد. أيضا ممكن على أرضية انفكشن، ممكن يصير الأدرينال جلاندز غير قادرة على أنه تحرر الكورتيزول بسبب التصبيط الحاصل بسبب التناول المديد للكورتيزونات. بشكل عام نحن الكورتيزول هرمون مهم جدا يفرز في حالات الشدة النفسية وحالات القلق والإجهاد، وأيضا أثناء إجراء الجراحة، وبالتالي عدم إفرازه بشكل كافي بسبب تثبيط الغدد الكظرية يؤدي إلى حدوث أدرينال كرايسيس. كيف نميزها في العيادة؟ نحن طبعا لازم يكون في عنا من البداية استجواب للمريض، عارفين الطبيعة المرضية للمريض. في حال المريض صار في عنده أعراض صدمة، أعراض انخفاض ضغط شديد وحاد، في حال المريض تقيأ، في حال صار عنده ألم بطني مفاجئ أو ارتفاع حرارة مفاجئ، وأيضا في تغير في الحالة العقلية، كل هذه الأمور لازم توجهنا لأنه نحن أمام حالة أدرينال كرايسيس. تدبير طبعا هذه الحالة رح أحكي عنه من خلال الحديث دينتال مانجمنت لهؤلاء المرضى في تقدم المحاضرة. خلونا الآن نبدأ الحديث عن تدبير السني لمرضى سواء فرط أو قصور نشاط الكظر. هنبدأ طبعا مع الهايبر أدريناليزم أو مرضى داء كوشنج. هدول المرضى بيحملوا مخاطر حدوث ارتفاع في ضغط الدم، وجود تخلخل عظام إلهم بيخلينا نكون حذرين أثناء إجراء قلوع أو جراحات بسبب ضعف العظام وهشاشتها. أيضا هؤلاء المرضى بيعانوا من بيبتيك ألسر، فلازم يكون في عنا تجنب لأعطاء أدوية أو مضادات التهابية غير استروئيدية لتسكين الألم، لأنه ممكن تفاقم الحالة عنده. أيضا بالنسبة لارتفاع ضغط الدم لازم نحن دائما نعمل قياس لضغط الدم أثناء المعالجة بسبب مثل ما قلنا المخاطر العالية لحدوث ارتفاع ضغط أثناء المعالجة. بالنسبة لارتفاع الضغط بالنسبة لمرضى فرط نشاط الكظر بنقيس الضغط كل 5 دقائق أثناء المعالجة. أيضا يفضل قياس سكر الدم قبل المعالجة بالنسبة لهؤلاء المرضى. بالنسبة للمعالجات السنية العادية الاعتيادية ما في مشكلة إنه نحن نعالج المرضى هؤلاء من دون أي تحضير. أما في حال بدنا نعمل معالجة متقدمة أو جراحية فممكن نحن نعطيه جرعة مضاعفة من نفس الاستروئيد الفموي اللي هو عم يتناوله لمدة 24 ساعة بعد المعالجة، وبعد ذلك ممكن العودة للمعالجة الاعتيادية. كمان مثل ما قلت بدنا ننتبه لوجود قصة سابقة بالسل أو الإيدز. إصابة بهي الأمراض تحمل مخاطر وجود مرض كظري، وهذا شيء لازم يأخذ طبيب الأسنان بعين الاعتبار. بالنسبة لمرضى قصور قشر الكظر بالنسبة للمعالجات السنية الاعتيادية غير الواسعة ما بنحتاج تحضير المريض لا قبل ولا بعد المعالجة. بالنسبة للإجراءات الأوسع ممكن نعطي جرعة مضاعفة من الاستروئيد الفموي نفس اللي عم تناوله المريض لمدة 24 ساعة بعد المعالجة، ويعود بعد ذلك للمعالجة الاعتيادية. مهم نحن كمان نكون عندنا فكرة عن درجة شدة المرض قصور نشاط الكظر، وهل هو أولي أو ثانوي، لأنه مثل ما شفنا تختلف معالجة المرضى وتختلف خطورة المرضى. بطبيعة الحال النمط الأولي هو الأكثر خطورة لأنه يترافق بشكل أكبر مع الأدرينال كرايسيس. طبعا بالنسبة لمضاعفة جرعة الاستروئيدات بعد المعالجة الواسعة عن مرضى قصور نشاط الكظر نحن عم نحكي عن النمط الأولي. بالنسبة للنمط الثانوي عادة ما بيحتاجوا. بشكل عام عندنا مجموعة من العوامل اللي بتحدد خطورة حصول الأزمة الكظرية، بتشمل الجراحات الكبرى، معالجات جراحية تتطلب أطول من ساعة، مرضى بيتناولوا جرعات بتزيد عن 20 ملغ يوميا خاصة لو كانوا قطعوا العلاج منذ فترة أقل من شهر. أيضا لما بنكون نحن بحاجة لإجراء تخدير عام. هي كلها تعتبر عوامل خطورة تستوجب إنه إحنا نتعامل مع هؤلاء المرضى بطريقة نزود جرعة الاستروئيدات لمنع حدوث أدرينال كرايسيس. كمان بالنسبة لهؤلاء المرضى بسبب إنه إفراز الكورتيزول بيكون أعلى ما يمكن في الفترة الصباحية، فيفضل إعطائهم موعد صباحي وإنه نكون متأكدين إنه المريض تناول جرعته الصباحية. أيضا من المفيد إنه نعطي في ليلة الجراحة أو المعالجة مركن أو مضاد للقلق كالديازيبام أو الميدازولام لتخفيف خوف المريض وقلقه. بالنسبة للتعامل مع هؤلاء المرضى من خلال المعالجات السنية المختلفة حنشوف نحن أنه في حال نحن عم نعمل معالجات سنية اعتيادية روتينية ما بنحتاج لأي إضافات من الاستروئيدات أو الكورتيزونات سواء بحالات الفرط نشاط نقص الكظر الأولي أو الثانوي. بحال نحن عم نعمل جراحة صغرى
فمحبذ نعطي المريض 25 ملغ هيدروكورتيزون قبل الجراحة لمدة 24 ساعة. طبعا هذا الأمر لا داعي له مع مرضى السكندري أدرينال إنسفشنسي. بحال المودريت سيرجيكال ستريس مع مرضى داء أديسون، فهون نحن بنرفع الجرعة ل 50 إلى 75 ملغ في يوم الجراحة وحتى يوم بعده، وبنرجع للجرعة الطبيعية في اليوم الثاني. كمان لا داعي لإعطاء أي إضافات مع مرضى القصور الثانوي. بالنسبة للجراحات الكبيرة الواسعة، هون بنعطي 100 ل 150 ملغ هيدروكورتيزون كل يوم لمدة 3 أيام قبل الإجراء الجراحي، وبعد الجراحة بنعطي 50 ملغ هيدروكورتيزون إبرة وريدية كل 8 ساعات لمدة 3 أيام بعد الجراحة. لا داعي طبعا لهذا الإجراء مع مرضى القصور الثانوي. هناك طبعا تصنيف آخر يعتمد على أنه عندي إجراءات بسيطة، يعني مثل قلع بسيط، مثل خزعة، مثل تنظيف أسنان، فبهيك حالة لازم نحن نعطي حوالي 25 ملغ هيدروكورتيزون أو 5 ملغ بريدنيزون في يوم الإجراء الجراحي. أو أنه نحن عندنا جراحة كبيرة، قلوع متعددة، راحة منطمرة، زراعة أسنان، ما غيرها من الجراحات، فهون نحن لازم نعطي الكورتيزون تقريبا 50 إلى 100 ملغ كل يوم من الهيدروكورتيزون في يوم العملية وعلى الأقل يوم بعده. يعني هذا الجدول بيعتمد فقط تصنيفين للجراحات بناء عليه تصنيفين للجراحات، وممكن يكون أبسط. في حال كنا عملنا جراحة واسعة تحت التخدير العام، هون بنعطي قبل المعالجة 100 ملغ هيدروكورتيزون عضلي مع بدء العملية، ومنتابع الإعطاء عضليا كل 6 ساعات لحتى المريض يرجع أو يسترجع قدرته على الأكل. فممكن نحن نعطيه جرعة فموية مضاعفة لمدة 48 ساعة، ومن ثم نعود للجرعة الاعتيادية بشكل تدريجي. التبرير لهذا الزيادة في مستوى الستيرويدات هو أنه الجراحة بشكل عام بتسبب زيادة في مستوى الستيرويدات القشرية خلال وبعد الجراحة، تصل أحيانا إلى 2 إلى 10 أضعاف حدود الطبيعي خلال 10 ساعات الأولى بعد الجراحة، وهذا طبعا حسب سعة الجراحة واستخدام التخدير العام من عدمه. وبالتالي لابد من تطبيق جرعات إضافية لهؤلاء المرضى، لأنه الغدد عندهم غير قادرة على الإفراز الطبيعي. بالنسبة للجرعات، إذا كان المريض تناول في السابق كورتيزونات وأوقفها منذ أكثر من 30 يوم، أو إذا كان يتناول أقل من 20 ملغ من الكورتيزون يوميا، فهؤلاء المرضى ما بيكون عندهم تثبيط كظري، وبالتالي يمكن إجراء المعالجات والجراحات دون جرعات إضافية بالتنسيق مع الطبيب المختص للوقوف على حالة المريض واستقراره. نفس الأمر بينطبق على المرضى اللي بيتناول الجرعات يوم بيوم، فهؤلاء ما عندهم تثبيط كظري، وبالتالي ممكن جسمهم يزود بشكل طبيعي لحاجته للستيرويدات القشرية، فما بنحتاج لتزويدهم بجرعة إضافية. لكن بشكل عام يفضل إعطائهم موعد في اليوم اللي لا يتناولوا فيه الجرعة. في حال المريض كان يتناول الكورتيزون حاليا وأوقفه منذ فترة أقل من 30 يوم، فلازم التنسيق مع الطبيب المختص لإعطائه جرعة إضافية حسب سعة الجراحة وطبيعتها أثناء وبعد الجراحة، بسبب خطورة حصولنا بكظرية من خلال الجدول السابق اللي حكينا فيه بالتفصيل. هؤلاء المرضى ممكن حتى نعمل استقصاءات مخبرية أخرى مثل ال ACTH وال CRH لحتى حدد حالة استقرار المريض ونمط القصور في حال عدم تشخيصه سابقا. في حال وجود أعراض فعالة نشطة عند المريض أيضا، بهيك حالة لابد من تأجيل المعالجة السنية. من المهم أيضا أنه نحن نوقف المعالجة بالأدوية اللي بتسبب انخفاض في مستوى الكورتيزول، لأنه مثل ما قلنا نحن بنحتاج الكورتيزول وزيادته بعد الجراحة. من أشهر الأدوية اللي بتؤدي لذلك عندنا الكيتوكونازول والأمينو جلوتاميد وغيرها منها الأدوية. بالنسبة للمواعيد الصباحية إنها هي دائما مفضلة، بدنا ننتبه لعدم وصف البربيتورات أو وصفها بشكل حذر، لأنه ممكن الحقيقة تعزز من استقلاب الكورتيزول وتؤدي لأنه استهلاك الكورتيزول بشكل سريع. أيضا بدنا نحاول نقلل النزيف قدر الإمكان، لأنه بيزود إمكانية حدوث انخفاض في الضغط. أثناء التخدير من المفضل أنه نستخدم مخدر موضعي بفعل مديد لحتى نتجنب عملية الحقن بالإبرة المتكرر اللي بتسبب قلق المريض. من أشهر الأمثلة البابيفيكاين. بالنسبة لوضع الكرسي، دائما محبذ أنه نشتغل بوضع السوباين بوزيشن لحتى نقلل من عملية الانخفاض الضغط. أيضا ننتبه للمرضى اللي بتناول مضادات تخثر، لأنه مثل ما قلنا ممكن هذا يزود النزيف، والنزيف ممكن يؤدي لهايبوتنشن ويزود من قلق المريض. لابد من إعطاء مسكن فعال بعد الجراحة. بشكل عام بدنا ننتبه لموضوع البيبتيك ألسر، فممكن نروح للباراسيتامول. بالنسبة لتدبير الأدرينال كرايسيس، النوبة الكظرية اللي ممكن تحدث في العيادة وتسبب الوفاة، هي طبعا حالة أو اختلاط خطير لازم نتعامل معه بشكل صحيح. أول شيء لازم نحن نعمله هو حقن 100 ملغ من الهيدروكورتيزون وريديا، أو 4 ملغ من الديكساميتازون
رقم 2 التسريب الوريدي بالسوائل السكرية والملحية لحين تحسن المريض. ممكن نحن نكرر الحقن كل 6 ساعات عضليا أو ورديا. نفحص المريض بعد عودة الوعي لاستقصاء السبب ومتابعة العلاج في حال كانت تسمح حالته. بشكل عام لازم ننتبه انه نحن نعالج المرضى اللي نشك في انه وضعهم مو مستقر في المشفى، لحتى يتابعوا عملية شفائهم في المشفى بعد العمليات الجراحية الواسعة والكبيرة. عادة بنزود المرضى بالهيدروكورتيزون 25 ملغ كل 6 ساعات أو أكثر حسب شدة الجراحة لمدة 2 ل 3 ساعات. حكيت طبعا بتفاصيل ستيرويد ادمنستريشن للمرضى هدول سواء قبل أو بعد الجراحة. طبعا هذا الإعطاء للمحاليل المغذية السكرية والملحية بيكون مباشرة، ما بننتظر نهائيا تحاليل المختبر اللي يفترض انه تنعمل. عادة بنعمل انفيوجن ب 2 ل 3 لتر من ال 9/10% سلاين و5% ديكستروز محلول في محلول 9/1000 سلاين. بنراقب العلامات الحيوية. طبعا نعطي المريض انترافينوس هيدروكورتيزون 100 ملغ immediately and every 6 hours. بنحاول نضل تابعين المريض لحين تحسنه. آخر شيء بدي أحكي عنه هو الأورال مانيفستيشن للمرضى قصور الكظر. رح نشوف الميجمنتيشن أوف أورال ميوكوزا اللي هي تعتبر عرض شائع مع مرضى داء أديسون، وممكن الحقيقة بسبب أنه هي تصبغات تسبق التصبغات الجلدية ممكن أنه تكون سبب بكشف المرض من قبل طبيب الأسنان. أيضا رح نشوف أن هؤلاء المرضى من الطبيعي يكون عندهم تأخر في شفاء الجروح وميل واضح لحدوث انفكشن، وبالتالي لازم دائما نحن نعطي أنتيبيوتيك مع الجراحات الكبيرة لمنع حدوث انفكشن. بهذا الشكل تنتهي محاضرة اليوم. أتمنى أن المحاضرة كانت مفيدة. نلتقي إن شاء الله في متابعة لهي السلسلة، نحكي عن مرضى قصور الدرق، مرضى فرط نشاط الدرق في المحاضرة القادمة. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.